السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال مادة الفيسكاليتي سمستر 5 في شعبة جيستيون ايكونومي. الوغ اول حاجه غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو هي لو droit فيسكال ماروكان، يعني واحد النظره عامه على droit فيسكال. الوغ اول حاجه هاد لا فيسكاليتي هي سي اون ديسيبلين qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables. Les contribuables هما الملزمين أو المساهمين في الاقتصاد أو يعني اللي كيساهموا بأداء الضرائب، كيتسمى ان contribuable. الوغ واحد الفيسكاليتي هي واحد لو ريجيم، واحد لا ديسيبلين اللي كتريجي، اللي كتنظم العلاقة بين الدولة ليطا وبين هاد لي كونتريبيابل. الوغ هنا l'État كدير دي بريليفمون فيسكو على لي كونتريبيابل بيان سور. وفي لا فيسكاليتي عندها 3 فونكسيون. عندها لا فونكسيون الاولى اللي هي فونكسيون فينانسيير، يعني l'État يعني la fiscalité permet à l'État d'avoir des ressources afin de financer les dépenses publiques. كتجمع فلوس من عند لي كونتريبيابل باش يعني تدير برامج ودير استثمارات عموميه. وعندنا واحد فونكسيون ايكونوميك اللي هي كتسمح للإيطا انها دير تدخلات، يعني دي زانترفونسيون ايكونوميك على ليكونومي يعني اون جينيرال. وعندنا واحد الفونكسيون سوسيال هي هاد الفيسكاليتي il permet de garder واحد ليغاليتي، واحد يعني واحد ديستريبيوشن équitable des revenus على tous les citoyens. يعني اللي لاباس عليه كيخلص بلوس دامبو، واللي ما لاباسش عليه بزاف كيخلص موان دامبو، واللي ما عندوش يعني لي بوفر على il paye pas d'impôt. Alors la notion de droit fiscal, alors définition. Alors droit fiscal, c'est l'ensemble des règles de droit destinées à permettre à l'État de percevoir auprès des citoyens leur contribution aux charges financières exigées par l'intérêt public. الدغوا فيسكال كيعطي ليطا واحد الحق انها تاخذ فلوس من عند لي كونتريبيابل. Le droit fiscal réglemente les relations financières entre le pouvoir public et les contribuables. Alors هنا لا ريغلومونطاسيون يعني التقنين ديال العلاقه بين ليطا و لي كونتريبيابل. وهاد لي كونتريبيابل سوا فيزيك، بيرسون فيزيك ولا مورال، يعني شركات او اشخاص ذاتيين، à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux sous forme d'impôts et taxes. Alors source de droit منين كيجيونا هاد لا دروا لي دروا هاد لو دروا بلوتو فيسكال؟ منين كتجينا، يعني منين كنجيبو هاد الافكار او هاد القوانين اللي كيعطيونا هاد لو دروا فيسكال؟ الوغ كاين لا كونستيتيوسيون اللي هو الدستور، كاين لا لوا فيسكال فوتي باغ لو بارلمون، يعني القانون الماليه اللي كيكون كل عام تقريبا، اولا بارفو كيكون غير تصحيحات فيه، او يقدر ما يكونش كاع تعديلات وما يخرجش. المهم كيكون واحد لا لوا فيسكال كتخرج يعني عن طريق البرلمان. لي تريتي لي زاكور انترناسيونال كيكونوا معاهدات يعني دوليه مع دول اخرين او لا مجموعات دوليه. لي سورس ريغلومونتير، alors les décrets et les arrêtés conformes à la loi émanant du pouvoir exécutif، يعني les arrêtés ministériels مثلا، دوك لي ديكري الضرائر والقرارات كيكونوا معني من الحكومه. لا دوكترين اي لا جوريسبرودونس، هما لا دوكترين هي يعني دراسات كيكونوا عن طريق ناس اكاديميين، او لا جوريسبرودونس اللي هي دوك الاحكام اللي كيكونوا داروا على طريق القضاء في قضايا عندها علاقه بالفيسكاليتي، وكيتخادوا بعين الاعتبار كمنبع او لا اون سورس دو droit fiscal. Alors notion d'impôt, la définition. Alors l'impôt est un prélèvement pécuniaire، واحد الاقتطاع مالي pécuniaire، يعني لامبو ما يمكنش تلقاه على شكل اقتطاع عيني. مثلا شي فلاح غنقول له الضريبه جاتك الضريبه، يعني عندك 20 بقره غتخلص ضريبه، يعني تعطينا واحد البقره مثلا من داك البقر اللي عندك. اذا هنا هذه الضريبه ما كتكونش على هذا الشكل، الضريبه ديما كتكون بيكونيير. الا كانت مثلا الا كان فلاح وعنده 20 بقره تقدر تجي مثلا الضريبه 10000 درهم، تجي 5000 درهم، ولكن باش ناخذوا ليه من الماشيه ديالو او لا من العلف ديالو او لا من الغله ديالو راه ما يمكنش. alors pécuniaire ماليه subi les alors c'est un prélèvement pécuniaire subi par les contribuables. Les contribuables هما كيخلصوا داك l'impôt، c'est-à-dire les sociétés et les individus et les personnes physiques ou la morale afin de couvrir les charges publiques. Alors caractéristiques de l'impôt.
الوغ لامبو اول كاركتيرستيك عنده il est obligatoire et définitif. اذا ملي كنقولوا امبو مثلا، ملي كنقولوا الضريبه على السيارات، اي واحد عنده سياره اوبليغاتوارمون خصو يخلص الضريبه على السيارات. اذا هنا ماشي كيسيون دو شوا، سي اوبليغاتوار تخلص لامبو اللي عنده علاقه بالسياره. ديفينيتيف يعني ملي كتخلص ان امبو ما كيمكنش ترجعو، خلصتيه كيمشي لليطا ما باقيش تقدر ترجعو. الوغ من بين لي كاركتيرستيك ان لامبو بريلفي سون كونتر بارتي ايميديات. الوغ ان امبو ملي كتخلص ان امبو ما كتاخذش واحد البديل، واحد المقابل في البلاصه. يعني ملي كتمشي تخلص لامبو مثلا ناخذ ضريبه السيارات، ملي ضريبه السيارات اش كنخلصوها؟ لان كيصاوبوا لنا الطرقان، كيصاوبوا لنا البلاي، كيصاوبوا لنا شحال من حاجه. الوغ ملي كنمشي نخلص ضريبه السياره ما كنقول لهمش ايوا صاوبوا لي الطريق مثلا في الدوار ديالنا اليوم. لا، لا كونتر بارتي ما كتكونش ايميديات، ممكن نستافد انا من ديك الضريبه عندنا سنه، سنتين، شهر، شهرين، انسي دو سويت. L'impôt est un prélèvement pécuniaire, قلناها قبل. L'impôt est destiné à couvrir les dépenses publiques. إذا هادشي علاش نديرو لامبو، كيغطي لنا المصاريف العمومية. L'impôt est un procédé de répartition des charges budgétaires entre les individus. إذا لامبو كيجي باش كيفرق لنا لي شارج على الأشخاص، يعني الناس كاين اللي كنشدو عنده ان امبو ديال 10,000 درهم، كاين اللي كنشدو عنده ان امبو ديال 500 درهم، كاين اللي ما كنشدوش عنده لامبو، وكلشي الناس كيستافدوا من لي سيرفيس اللي كيعطي ليطا، واخا يكونوا كيعطيو الميم امبو او لا كيعطيو امبو ديفيرون بيناتهم، كلشي كيستافد. اذا كاين واحد التوزيع ديال لي شارج بودجيتير على لي زانديفيدو. لامبو est un instrument d'intervention économique et sociale. اذا لامبو هو باش كتدخل الدوله في لو كوتي سوسيال اي ايكونوميك، يعني الفلوس اللي كنجمعوا لامبو هما اللي كيمكنوا الدوله انها تدخل في الاقتصاد او لا في لو سوسيال. الوغ عندنا ديستانكسيون اونتر لامبو اي اوتر بريليفمون. الوغ هنا غادي نحاولوا نفرقوا بين لامبو وبين اوتر بريليفمون والطبيعه ديالهم، ونعرفوا النوع ديال كل هذا، كل امبو وكل بريليفمون، وباش كنفرقوا بيناتهم. الوغ اول بريليفمون نهضروا عليه هو لا تاكس. لا تاكس هي ضريبه. الوغ هو واحد الاقتطاع اللي هو اوبليغاتوار اجباري payé en contrepartie d'un service direct rendu par la collectivité, tandis que l'impôt est sans contrepartie directe. Alors la taxe كتكون عندها واحد الكونتربارتي ديريكت. ملي كنمشي نخلص شي حاجه سميتها اون تاكس، اذا عندنا واحد الكونتربارتي ديريكت. مثلا ملي كدير لا تاكس مثلا اوربان، الضريبه الحضريه، او لا تاكس ديديليتي ديال البناء مثلا، ولا مثلا ملي كدير تخلص واحد لا تاكس الماكس ديال البناء اللي كتاخذ بها الرخصه ديال البني، راه كتاخذ كتخلص ديك لا تاكس وكتبني. اذا في البلاصه كتستافد من ديك الضريبه اللي خلصتي. على العكس لامبو اللي قلنا، لامبو ما كيكونش ما كتكونش ديك الضريبه ما كنستافدش منها يعني ايميدياتمون في البلاصه. الوغ هنا عندنا لا رودوفونس. لا رودوفونس ولا بالعربيه الاتاوه، اللي هي واحد البريليفمون اوبليغاتوار و دو بار لي زوزاجي، عنده واحد الكونتر بارتي ديال واحد الاستعمال ديال واحد لو سيرفيس، يوتيليزاسيون دان سيرفيس، ماشي بحال لامبو. وهنايا وما كيطبق الا على الناس اللي هما استعملوا داك لو سيرفيس. مثلا ملي كنقولوا لا رودوفونس ديال الالكتريسيتي ديال الضوء، ملي كنخلصوا لا رودوفونس ديال الضوء ولا ديال الماء، شكون كيخلص ديك لا رودوفونس؟ كيخلص هذاك اللي استعمل الماء او اللي استعمل داك الضوء، هو اللي كيخلص لا رودوفونس. البارافيسكاليتي، شنو هي البارافيسكاليتي؟ هي واحد الضريبه ما داخلش في الفيسكاليتي، ولكن بارا شبه. الوغ اذا هنا شكون هادو اللي كنصنفوهم في خانه ديال البارافيسكاليتي؟ وهما ضرائب كنخلصوهم ماشي لليطا، كنخلصوهم للجهات بريفي خاصه، شركات خاصه ولا دي زورغانيزم اللي هما بريفي، ولكن هما اوبليغاتوار بحال لا سي وبحال لا سيمير. كنخلصوا لهم دوك لي كوتيزاسيون ديالنا. هادو لي كوتيزاسيون سون اوبليغاتوار، ولكن ما كيتعطاوش للدوله، كيتعطاو لدي زورغانيزم اللي هما بريفي. الوغ غادي نمروا للكلاسيفيكاسيون دي زامبو. الوغ لا كلاسيفيكاسيون دي زامبو كدوز على جوج ديال الانواع، يعني دو تيب دو كلاسيفيكاسيون. عندنا لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك وعندنا لا كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف. غنبداو لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك فيها جوج الانواع، عندنا لامبو سور لو ريفوني و امبو سور لا ديبونس. اذا هنا لامبو سور لو ريفوني سافي دير كنخلصوا واحد الضريبه على المداخل ديالنا، مثلا بحال ليير الضريبه على الدخل، او لامبو سور لو ريفوني، هذا امبو كيتخلص على
على المداخل ديالنا. كنتخلص انا 5000 درهم، كنخلص مثلا واحد النسبه. الا تخلصت 10000 درهم كنخلص نسبه اخرى، اذا كنخلص ضريبه على الدخل ديالي. وعندنا واحد النوع اخر في لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك اللي هو لامبو سور لا ديبونس، يعني كنخلص واحد لامبو على قد ما ديبونسينا الفلوس ديالنا. مثلا ملي كنشد الصالير ديالي الا ما كنديبونسيش راه ما غاديش نخلص ضريبه ديال لا ديبونس، ولكن ملي كنديبونسي كنمشي نبدا نشري هنا ونشري هنا ونشري هنا وكنخلص ضريبه على داك المشتريات، هنا كتسمى لا تاكس ولا لامبو سور لا ديبونس. وهنا المثال ديالنا هو لا تيفيا. قد ما شريتي دي برودوي قد ما كتخلص لا تيفيا، سافو دير كتخلص واحد الضريبه على لا ديبونس، على الصرف ديال هاد لا ريشيس اللي عندك. وعندنا دوزيام كلاسيفيكاسيون هي ادمينستراتيف، هنا ديريكت ولا انديريكت. الوغ ان امبو كيكون ديريكت الا كنخلصو ديريكتومون لليطا، كنمشي عند الدوله كنعطيها الفلوس ديالها وكناخذ ان روسو، هنا كتسمى امبو ديريكت. و امبو انديريكت كيكون عندنا ان انترميديير وسيط، كنعطي ليه الفلوس، ديك الضريبه كنخلصها ليه هو كيمشي كيدفعها للدوله. مثلا امبو ديريكت كناخذ مثلا لياس ولا ليير. اذا لياس اللي هو لامبو سيغ لي سوسيتي، كتحسب شركه الفلوس اللي كتسالها الدوله، كتمشي كتعمر الشيك وكتدفعو لدار الضريبه. اذا هنايا مباشره علاقه مباشره بين لو كونتريبيابل وبين ليطا. ولكن في التيفيا لا، سي ان امبو انديريكت. علاش؟ لان انا ملي كنمشي نشري عند مول الحانوت مثلا في مرجان، ناخذ مثلا ايبر مارشي ولا بلا ما نمشي بالضروره مرجان، اي ايبر مارشي مشيت له كنخلص، كنشري واحد البرودوي عندهم، كنخلص لا تاكس 20% ولا شحال ما كان في هذيك لا تاكس. هذيك لا تاكس انا خلصتها لذاك ليبر مارشي، هو غادي يهز ديك لا تاكس وغيدفعها لليطا. اذا هنا انا ما عطيتش فلوس ديال لا تاكس لليطا ديريكتومون، عطيتهم لذاك ليبر مارشي، وليبر مارشي غيتكلف يعطيهم لو غروسيست اللي قبل منه، اولا غيهزهم يعطيهم لليطا. اذا هنا كاين واحد الانترميديير بيني وبين ليطا اللي هو ليبر مارشي. اذا هنا في هذه الحاله كتسمى هاد لا تاكس اللي هي تيفيا كتسمى امبو انديريكت. ولكن لا تيفيا تقدر تكون ديريكت في حاله الا انا شريت عند ليطا مثلا، او شريت عند، كنت انا شركه وشريت مباشره عند مثلا لوزين. يعني ملي كنشري ولا عند ليطا كنعطيها التيفيا مباشره، يعني كنخلص ليها التيفيا. هنا كتولي التيفيا امبو ديريكت في هذه الحاله. اذا هنا في حاله ديال ان كونسوماتور، راه لا تيفيا الي انديريكت. وفي حاله ديال الناس اللي هما باعوا لينا الكونسوماتور، يعني لي سوسيتي ولا لي غروسيست و لي انترميديير، راه كتولي التيفيا ديريكت، لان داك الشركه اللي كتشري البرودوي كتهز التيفيا وكديكلاريها ليطا ديريكتومون تخلصها ليها. هنا في هذه الحاله غتولي لا تيفيا امبو انديريكت. اخر نقطه في هذا الفيديو غناخذوا لي تكنيك فيسكال. الوغ في لي تكنيك فيسكال عندنا 4 ديال الحوايج خصنا نفهموهم مزيان، غادي يساعدونا في لي فيديو الجايين ان شاء الله. الوغ لو شون دابليكاسيون. اشنو لو شون دابليكاسيون؟ هو لي زيليمون اللي كيديتيرمينينا لامبو. شنو هما؟ لوبيراسيون امبوزابل، لا بيرسون امبوزابل اي لا تيريتورياليتي دو لوبيراسيون. اذا هنايا في لو شون دابليكاسيون خصنا نشوفوا لوبيراسيون العمليه واش الي امبوزابل، ياك؟ الا كانت امبوزابل خصنا نعاودو نشوفوا داك الشخص اللي دارها، ديك الشركه اولا داك الشخص الذاتي البيرسون فيزيك اللي دارها، واش الي امبوزابل ياك ما معفي. وهنا كنشوفوا عندنا التيريتورياليتي، سا دير هذيك لوبيراسيون مع داك الشخص فين داروا هذيك العمليه، ديك لوبيراسيون كوميرسيال واش داروها في لو تيريتوار ماروكان مثلا ولا داروها خارج لو تيريتوار. حيت داروها خارج لو تيريتوار ما كيبقاوش امبوزابل. يعني كتسمى لو شون دابليكاسيون، المجال ديال التطبيق ديال داك لامبو. ثاني حاجه غنشوفها هي لاسيت. لاسيت هي المجموع اولا لو مونطون اللي غادي نحسبوا عليه لامبو، هذاك هو اللي كيتسمى لاسيت. مثلا ملي كنقول لك غناخذوا مثلا ريزولتا فيسكال في لا سوسيتي، هذاك ريزولتا فيسكال راه هو لاسيت، يعني هو اخر مونطون اللي غنطبقوا عليه داك لو طو ديال الضريبه ديال لامبو. عندنا لا ليكيداسيون. لا ليكيداسيون هي نحسبوا العمليه ديال الحساب. ديجا درتو ليكيداسيون في الفينانس بوبليك، هي الحساب ديال لامبو. ملي كتكون عندي لاسيت كنقلب على لوطو اللي غادي نستعمل، كنضربو في لاسيت، كتخرج ليا مثلا كيخرج ليا واحد لو مونطون ديال الضريبه اللي خصني نخلص. هذيك العمليه كلها كتسمى ليكيداسيون. هنا في ليكيداسيون عندنا دي زامبو اللي هما بروبورسيونيل، عندنا دي زامبو اللي هما بروغريسيف. بروبورسيونيل كيكونوا باغ ترونش، يعني كل ترونش كيكون عندها واحد لو طو مختلف، وبروغريسيف هو هذاك لو طو كيتزاد على حساب لا ترونش، فوق ما تزاد كيتزاد بواحد الشكل
كبير، يعني كيتستعمل بزاف هاد لا بوزيسيون بروغريسيف كتكون في ليير في لامبو سيغ لو ريفوني، والبروبورسيونيل كنلقاوها كمثال في لياس. اخر عمليه في لي تكنيك فيسكال عندنا هي الريكوفرومون، هي الخلاص، يعني نخلصوا الضريبه ديالنا. الوغ هاد الريكوفرومون عندنا كيكون عندنا على ثلاثه ديال الطرق. اما كيكون ان بيمون سبونطاني، انا كنفيق الصباح كنمشي كنقول راه كتسالني الدوله مثلا 1000 درهم في الضريبه، كنمشي عندهم لدار الضريبه ولا يعني الخزينه او القبضه وكنخلص لامبو ديالي، هذا كيتسمى سبونطاني تلقائي. وعندنا البيمون باغ فوا دو غول. باغ فوا دو غول هو يعني كيجيني واحد الاشعار كيقول لي راه الدوله كتسالك قدا وقدا واحد لو مونطون مثلا 1000 درهم خصك تجي تخلص، هذا كيتسمى paiement par voie de rôle. وعندنا غوتوني على سورس هو اقتطاع من الاصل، يعني يعني كيكون مثلا الصالير ديالي مثلا انا 5000 درهم، ملي كيعطيونيش لا سوسيتي ولا ديك الاداره اللي خدام انا فيها ما كيعطيونيش 5000 درهم، كيقطعوا لي منها مثلا ليير كمثال، هذا كيكون في غوتوني على سورس، يعني كيقطعوا لي واحد 2 شي حاجه في المية ولا 5% ولا من الصالير ديالي ما كنشدهاش، هما كيقطعوها وكيعطيوها للدوله، هذه كتسمى غوتوني على سورس. وهكذا نكون وصلنا يعني لنهاية هذا الفيديو، يعني مقدمة على الموديول دو فيسكاليتي. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدمو على لا تي في. شكرا على الانتباه ديالكم، والله يعاون.